okay، بس بدي اعرف اذا الرغوة عن جد بتطلع بالمشخال ولا لا. صراحة يعني جننتني البنت هاي، جننتني. تعالوا معي نجرب نشوف بتطلع رغوة عن جد ولا لا. okay، المقادير قفشتين نسكافيه، واحدة هي تنتين، تمام؟ قدهم سكر، 1 2، مي بارد شوي بس، ونجيب صديقنا المصفاي او المشخال ونبلش نعمل الرغوة. يا والله بلشت، والله زبطت. تعال شوفوا الرغوة، شوف شوف. الحين نحط الثلج وبدنا ننزل الرغوة فوق الثلج. شايفين؟ oh my God، والله زابطة. ليش الحكي؟ بحط حليب خالي الدسم. كيفكم تبون full fat؟ كيفكم؟ وبنحرك شوي. مو بس الرغوة زابطة، وعن جد طعمها بجنن.